أيها الأمير، رجل من جزائر الهند متلهف للقائك. وما يريد؟ لا يفصح إلا للأمير، هذا إن أمهله ما فيه من الذعر. آتي لي به. ألا تخفف من ذعرك أيها الرجل؟ لما لقيناه من الروع والهول أيها الأمير. أنت الآن آمن بين يدي الحجاج، لست في غمرة تلك الأمواج الهائجة. ما كان الذعر من الموج أيها الأمير، بل ممن طلع علينا من قلب الموج. قل لي وعلمني، ما الذي حدث معكم؟ كنا في سفينة صغيرة مسالمة مسافرة. من أنتم؟ رهط من العرب المسلمين، وبيننا امرأة عربية مسلمة من بني يربوع مسافرة معنا، ومعها زوجها وابنها. أكمل. وقد جرف الموج والريح سفينتنا، فاقتربت من سيف الهند، فخرجت علينا سفينة قراصنة من رعايا الملك داهر ملك السند، فسلبونا أمتعتنا ثم أخذوا في تقتيلنا، فما نجوت إلا أنا، وقد سقطت من السفينة فدفعني الموج إلى البر. والمرأة؟ ما حملني إليك أيها الأمير إلا صرخة استغاثتها وندهتها، فبعد أن اغتصبت وقبل أن تقتل كانت تصرخ مستجيرة بك، وكأني لا زلت أسمع صرختها: وحجاجة وحجاجة. كفى. خذوه وأكرموه فاطمة. أما أنت أيتها المرأة فلبيك، ائتوني بمحمد بن القاسم الثقفي. يا ابن القاسم، وانطلقوا إلى هذا الفتح من شيراز، وتزودوا فيها بقوتين: قوة برية من 20,000 مقاتل، وقوة بحرية تحمل جند الأسطول. وكل هذا لا يهديك غاية نصرك إلا العزيمة التي أراها. ما زالت ندهة تلك المرأة وصرختها تلوب في سمعي، فإن كان هذا ثأرا لها ولمن كان معها، فما كانت ندهتها إلا تنبيها لنا لما بتنا نلاقيه من ملك السند. فلا تقف يا محمد إلا على جثمان ذلك الملك بعد فتح دياره.